السلام عليكم ورحمة الله، مساء النور. أمسية سعيدة. اليوم صراحة بغيت ندويو على واحد ال sujet اللي غتكون لاحظتيه من العنوان، كيفاش ممكن أنني نبني واحد startup ولا واحد ال business اللي يقدر يكون كيدخل عليا آلاف ديال الدولارات في واحد الوقت اللي وجيز، وفي نفس الوقت يلقى إقبال ويكون rentable. هادي واحد الحاجة اللي نقدر نقول لك إلا قلتها لك في هادي 20 عام ولا هادي 15 عام يقدر ما تيقاش. تقدر تقول لي باش نكري واحد ال business ولا باش نكري واحد ال projet خصني ضروري بنادم كيفكر في stratégie juridique، كيفاش نكري شركة، كيفاش نكري هادي، كيفاش نكري هادي، اولا خصني راس المال، خصني ضروري يكون عندي واحد ال capital باش نقدر انني نجيري ال business ديالي. غادي تفكر في les employés، الناس اللي غادي تخدم معاك، غادي تفكر انك دير بيرو، غادي تفكر في بزاف ديال الحوايج اللي حاليا وليتي في غنى عنها. كيفاش وليتي في غنى عنها؟ ولاو دابا des stratégies، ولاو méthodologies اللي ولاو كيتبعوهم الناس باش كيقدروا انهم يبنيو des projets اللي rentables وخدامين وكيدخلوا فلوس بواحد الطريقة واعرة، بواحد scalabilité اللي ناضيه، كتدخل بزاف ديال الفلوس وفي نفس الوقت ما كتخدمش بزاف ديال الناس بلا ما يكون عندك بيرو، لدرجة تقدر تخدم بوحدك، يعني تبيلدي كلشي بوحدك. عاد ديك الساعة الا احتاجيتي شي حد من بعد تقدر تخدم معاك اللي احتاجيتيه. دابا هاد القضية هادي مؤخرا ولاو انتشروا شي وحدين، ماشي مؤخرا وانما هادي واحد 5 سنين 6 سنين، انتشروا شي وحدين اللي سميتهم indie makers. indie makers غادي تكون كتسمع بهم في العالم ديال ال startup. هما الناس اللي كيحاولوا انهم يسولفيو des problèmes، حيت دابا حنا كنعرفوا في l'entrepreneuriat انه الا قدرتي انك تسولفي واحد ال problème وتكون ال solution ديالك واضحة وكتقدمها لمجموعة من الناس اللي كيعانيو من داك المشكل، غادي تقدر انك تبيع، غتقدر انك تبيع ليهم، وبالتالي غتكون كرييتي واحد ال business اللي كيدخل فلوس. هاد ال indie makers كيامنوا انه une fois تلقى واحد ال problème ما تبقاش جالس كديفلوبي مده طويلة. دابا تقدر تكون كتاخذ لك يعني شحال هادي كانت ال développement شي حاجة اللي صعيبة شوية، كنتي كتاخذ لك واحد ال process اللي طويل بزاف فاش كديفلوبي، كدوز من بزاف ديال les étapes، كتختار الناس اللي غادي يخدموا معاك في ال développement، كتختار ال front end، ال full stack developers، ال back end developers، كتختار بزاف ديال الناس، كدوز ال projet ديالك من des process وكذا، عاد كتبوشيه للسوق وكينجح. باش كينجح بال marketing. ديك الساعة كانت المنافسة شوية قليله، ولكن كانت ال process ديال انك تبيلدي كانت شوية صعيبة، ياك، حيت كانوا كيخصوك ناس des spécialistes، des software engineers، بزاف ديال التخصصات باش تقدر انك ديفلوبي. الخوت كندويو في المجال ديال ال digital، كندويو في les startups، في les business online، كندويو في les applications، كندويو في ال mobile apps، كندويو في platforms. هادشي فاش كندويو، ما كندويوش في شي حاجة يعني على ارض الواقع تبني projet محل تجاري ولا لا. قلنا كنتي كتحتاج بزاف، يعني كيخصك واحد ال process اللي طويلة باش تقدر انك ديفلوبي واحد ال solution باش تقدر ديك الساعة انك تحطها في ال marché وتمشى. هادي كانت كتمشى بزاف معاك، كتحط في ال marché تقدر انك يعني ما تخلصش كاع عليها في ال marketing، يعني بلا ما دير شي marketing اللي high، وفي نفس الوقت تقدر تمشي لك مزيانه، ولا تقدر دير غير واحد شوية ديال l'effort في ال marketing ويقدر تمشي، حيت ما كانتش ال concurrency، يعني ما كانتش المنافسة بزاف. ولكن مؤخرا تطورت التكنولوجيا اللي خلاتنا اننا نوليو نقلصوا هاد كانت ممكن تاخذ لك واحد ال solution باش تبنيها 6 شهور حتى العام، حتى العامين، كاين اللي كتاخذ ليه حتى 3 سنين. دابا وليتي تقدر تاخذ لك غير 15 يوم ولا شهر تقدر تكون ديفلوبيتي solution ديالك. كاين fois تلقى واحد ال problème، تلقى problème، شوف ال solution اللي غدير، مثلا mobile application ولا ويب ولا شي plateforme، يعني هي اللي غتلبي لك الاحتياج، اللي غتحل المشكل لدوك الناس اللي عندهم داك ال problème، مباشرة تبدا ديفلوبي. développement حاليا مع ال AI، l'automation، ال AI agents، ال coders، ما بقاتش critical، ما بقاتش شي حاجة اللي صعيبة، ولات شي حاجة اللي سهلة بزاف. كتقدر انك développer في واحد الوقت اللي وجيز جدا، سيمانه، 15 يوم حتى ل 20 يوم تقدر développer solution ديالك، اولا قل كاع الا كنتي professionnel تقدر انك développer solution ديالك في واحد الوقت اللي قصير. ولكن دابا المنافسة فين كاينه بزاف هو انك الا جاب الله بنيتي هاد ال solution هادي، اي خصك تبوشيها لل marché، اي خصك تبوشيها لل marché باش انك تبيع. وهنا فاش كاينه هنا اللي ولا critical. علاش؟ حيتاش الناس كثروا les développeurs، كثروا الناس اللي كيكريو des solutions، كثروا مع دابا ولا كلشي ساهل، القضية تاع ال process ديال ال building ولا ساهل، ولكن ال marketing ولا شوية صعيب حيت كاينه المنافسة بزاف، ولا كيخصك تماركيتي بواحد الطريقة كبيره. اشنو جاو ال indie makers داروا؟ indie makers قال لك اودي عوض ما تبقى développer développer développer، يعني ياخذ لك هادشي واحد ال process اللي طويل بزاف، اشنو غادي دير؟ غادي تاخذ ديك solution ديالك اللي بغيتي انك ديفلوبيها، تقسمها ال functionalities، مثلا فيها بزاف ديال ال functionalities، غادي تاخذ ليها واحد ال core functionality، واحد الحاجة اللي اساسية واللي كتحل المشكل exact لداك ال client potentiel اللي انت غادي تبيع ليه. اشنو غادي دير ليها؟ غادي ديفلوبيها. ولكن مع تحط ديك ال core functionality دابا تقدر تحطها في نهار، نهار ولا 4 ديال السوايع ولا قل، تقدر انك ديفلوبيتي l'application ديالك تحطها في ال marché مباشره. هذه كتسمى build، ولكن دابا هما كيسميوها build in public. هاد ال méthodologie سميتها build in public. شنو هي build in public؟ بزاف تاع الناس اللي غيكونوا كتعرفوا Pieter Levels، ها هو هاد السيد هذا كان بنى بزاف ديال les SaaS، يعني بوحدو، بلا employees، بلا ما يخلص عليهم بلا والو، حطهم وتمشاو ليه مزيان. وكتعرفوا اكيد Mark Louvion، غتكونوا كتعرفوه، Mark Lo راه ولا مشهور بزاف، كيكري des solutions digitales وكيبيعهم، كيكري ال web apps بزاف. هاد السيد هذا تكونوا كتعرفوه، راه ولا مشهور بزاف. شنو هي build in public؟ هو انك مع كتبني ديك ال core functionality، ما كتبنيش هادشي كاملو، كتبني غير ديك ال functionality الاولى، كتمشي مباشرة كتبوشيها لل market. ملي كتبوشيها لل market كتولي كتشارك الناس، كدوي للناس على ديك ال solution ديالك. ملي كدوي للناس على ديك ال solution ديالك كيوليو كيعطيوك feedback. ملي كيعطيك الاول feedback على ديك ال functionality، كيعطيك الثاني feedback، كيعطيك الثالث feedback، شنو كدير؟ كترجع كتصحح المشاكل اللي عندك في ال solution ديالك، كتضرب على داكشي اللي كان خاطئ، باش مثلا كانت ثقيلة في شي partie، كانت شي حاجة اللي صعيبة ال client يوصل ليها، كتصحح داكشي كاملو. اشنو كدير من بعد؟ كتبدا تزيد، مثلا تفاليدات ليك ال functionality الاولى، فاليداوها ال reviews، كتولي كتبيلدي بال reviews ديال الناس اللي كدوي معاهم. كل مرة كتقول لهم في ال social media ديالك اللي انت كتسيبليهم فيها، كتقول لهم اني زدت هادي، انا حطيت هادي، زدت هادي، ممكن تيستيوها. ملي كتفاليدا ال functionality الاولى شنو كدير؟ كدوز لل functionality الثانيه، وكتبقى غادي بحال هكا بحال هكا بحال هكا حتى كتبيلدي l'application كامل. نعطيك مثال، عوض ما تبيلدي واحد ال plateforme كاملة فيها عشرات ال features، غتبني واحد ال web app اللي فيها غير واحد ال feature وغتمشي تفاليديها. ملي غتفاليدا مزيان وتشوف ال feedback ديال ال client داكشي هو هذا، كدوز لل functionality الثانيه، الثالثه، الرابعه. ملي غتفوت واحد المده، واحد 6 شهور، 8 شهور، عام، تكون اولا درتي واحد ال marketing اللي طويل لل solution ديالك، حطيتيها في ال marché، تيستاوها الناس، خدامين بها، عندك feedback، قادر انك تماركيتي ليها بواحد الطريقة اللي زوينه، déjà الناس كيوصيو بعضياتهم عليها. شنو كدير؟ كتولي كتزيدهم functionalities، وفي نفس الوقت كيبقاو الناس غاديين وكيتزادوا، وبالتالي ما غتخسرش بزاف ديال الفلوس في ال marketing، ما غاديش تفوت مده طويلة وانت كتبيلدي، في الاخر تحط داكشي في ال marché وما يتمشاش ليك الى غير ذلك. غادي نوقف هنا وغادي ندوز لفيديو اخر ان شاء الله. تسناو l'épisode الثانية باش نقدروا اننا نزيدوا ندويو في هذه ال méthodologie ونشوفوا كيفاش ممكن اننا نديفلوبيوها. وتبارك الله عليكم.